عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين الإخوان؟ لاباس عليكم؟ بغيكم تكونوا دائما بخير وعلى خير. اليوم إن شاء الله عندنا واحد الفيديو زوين بزاف الناس اللي مقبلين على الإصلاحات دائما. بغينا جبت لكم الثمن الجديد، يعني جديد ديال الزاج. كما كتعرفوا في هذه الآونة الأخيرة أن الزاج طلع بواحد الثمن اللي هو خيالي، ودابا راه غادي وكينقص، يعني دابا حاليا بدا كينقص. وهذا الشيء اللي خلاني ندير هذا الفيديو ونجيب لكم الانواع ديال الزاج ومع الاثمنه ديالهم. ولاني قبل ما نبداو ان شاء الله دير like، يعني راه الواحد كينسى، يعني انه كيتفرج كياخذ الافادة وكينسى. عليكم من جديد. كما عرفتوا كما قلت في الاول ديال الفيديو ان راه الزاج تزاد بواحد الثمن اللي خيالي فعلا. كنا الزاج كناخذوه واحد الوقيته ب 95 درهم، كنهضر على ديال 6، واحد الوقيته وصل حتى 230 درهم، واحد الوقيته ال clair وصل حتى 250 درهم وما كاينش، يعني كتبغي الزاج وما كتلقاهش. كانت انا وقعت ليا في واحد la commande كنت جبتها من مراكش، انا في اكادير ومشيت جبتها من مراكش، يعني باش ما ناخذ كي كنقولوا نكسب شوية ديال الوقت، وفي نفس الوقت لقيتو شي شوية مزيان في مراكش. هذا اللي كاين. وكنا كنسولو بزاف على الناس كيقول لك راه الايام ديال كورونا، ملي بدات هاد كورونا والوقت كتزاد، يعني خصوصا الزاج كان مفقود. هذا هو اللي خلاني فاش يعني فاش جاتني الاثمنه الجداد ديال الزاج حاول باش نبارطاجيهم معكم. كما كتعرفوا راه القناة ديالنا وديالكم وديال اي واحد غادي يستافد، يعني كنعطيكم ديما الحاجة اللي هي جديدة في السوق والحاجة اللي هي التغييرات اللي غادي يتزادوا في السوق. هذا هو اللي كاين. يلا باش نبداو ان شاء الله على بركة الله، حيت بزاف ديال les détails كاينين هنايا. يلا ورقة وستيلو كما العادة، هذه الورقة وستيلو كنقي باش تقيدوها، ويمكن لك ترجع للفيديو الا بغيتي. ونمشيو ان شاء الله نبداو على بركة الله، حيت هذا الخير كثير. نبداو ان شاء الله بالزاج اللي هو ال clair. الزاج clair هو كلشي راه كيعرف الزاج ديال ال clair، غير هو l'épaisseur اللي كيكونوا فيه، كيكون فيه ديال 6 وكيكون فيه ديال 8 وديال 4، كيكون فيه بزاف. انا غادي نهضر على بزاف ديال الناس كيخدموا بال six وكيخدموا بال huit، يعني اغلبية ال six clair وال huit clair. هذا الثمن ديال ال six ديال 160 درهم، الثمن ديالو 160 درهم المترو. هذا من ناحية ال six. ومن ناحية ال huit ديال 280 درهم المترو، هذا كنقولوا ديال ال huit. اما stop sol، stop sol كاين فيه ديما هو فيه اللوان، فيه ال gris كاين فيه ال bronze. ال bronze داير 180 درهم المترو. ومن ناحية ال gris هو ضروري كتشوفوا الصور، يعني فاش كنهضر باش ما نزربش، يعني كنقولوا يعني فاش كنقولوا stop sol، stop sol هو اللي كيكون كيعكس الضوء، كيكون هو بحال كنقولوا المراية، يعني كيكون كيدار في الشراجم بالالومنيوم في les façades. يعني هو بالليل بالليل لا، بالليل فاش كيشعل الضوء كيبين داكشي ديال الداخل، ولكن بالنهار لا، بالنهار كتبان ان الشراجم كيبان انه مراية. هذا هو stop sol. وكيكون فيه اللوان، كيكون فيه ال gris وكيكون فيه البرونز. هذا هما اللوان تقريبا اللي كيمشيو بزاف. كاين فيه الخضار وكاين كل واحد شنو كيبغي يدير. انا كنجيب لكم دابا اللوان اللي هما يعني متداولين كنخدموا بهم دائما. الثمن ديال البرونز ديال 180 درهم، والثمن ديال ال gris 280 درهم. هذا ديال 6 ماشي 5.5، 6. هذا من ناحية stop sol. وكاين عندنا ال trempé، ال trempé ديال les cabines ديال الدوش، حتى هو الثمن ديالو ديال هذا ديال 10 المليم. هذا ما فيش les accessoires، ما فيش la pose. انا كنقول لكم الزاج باش ما يكونش واحد لا راه الثمن اللي قال تازي. انا كنقول لك الثمن ديال الزاج فقط. باش كنقولوا trempé، trempé راه فيه l'épaisseur وفيه les accessoires. كاين 304 L، كاين 316 عطا الله، كاين ال doré، كاين فيه بزاف ديال les accessoires، كاين فيه ال coulisse، كاين فيه يعني نتوما كتعرفوها هما كاع الموديلات كيدوزو حداكم في الصور باش يبان لكم علاش كندوي. يعني دائما كنهضر بلغه. يقدر يفهمني اي واحد. هذا ال trempé، ال trempé ديال 10 ديال الميليم داير 400 درهم ال mètre carré. ومن ناحية كاين stop sol clair، stop sol clair، stop sol clair داير الثمن ديالو 400 درهم لل mètre carré، يعني بحالو بحال trempé. وكاين عاوتاني الستاديب، كاين ستاديب ديال 3 على 3 ديال 350 درهم. ستاديب كما كتشوفوا في الصورة، هذا ستاديب، وهذا كيتسمى transparent، transparent ديال 350 درهم. ونهضروا على ال double vitrage، هذا هو ال double vitrage راه باين. ال double vitrage الثمن ديالو داير، هذا الثمن ديالو داير. دابا ديما ال double vitrage باش غادي نشرحو كيفاش غادي نعرفو ال double vitrage، انا غادي نعطيكم هذا كاش كيتسمى وسط منو ال vide، داك ال vide يعني داك الغاز اللي كيكون وسط منو هو اللي كتزاد التكلفة ديالو. كيما ال double vitrage كديرو يا ب 6، يا كدير 6 4 ولا كدير 6 6، على حسب التكلفة ديالك وعلى حسب الجهد ديالك وعلى حسب شنو بغيتي انت من داك. يعني كنهضروا على الامكانيات، يعني الامكانيات باش كنسمعوا double vitrage. يعني double vitrage دائما كنشوفوا شنو غادي نديرو حنا، واش نديرو 4 4 ولا نديرو 6 4، على حسب. يعني كتكونوا جوج زجاجات ملاصقين، كيكون وسط منهم واحد ال vide، داك ال vide هو اللي كيتحسب، لا كيتحسب الثمن ديالو زايد. بحال ال vide ديال 6 6 كاين ب55 درهم، وديال ال 8، ديال ال 8 8، داك ديال ال 8 كيتسمى ديال 65 درهم. هذا ال vide 55 والاخر 65. يعني هاد المعلومة هذه قدرت تفيدكم، يعني كتصلح الاغلبية الحريفيه، واللي بغيت نشاركها معكم انا باش تعرفوا يعني شنو هو هذاك ال vide. ال vide هو اللي كيكون ما بين الزاجه والزاجه، داك الغاز اللي كيكون وسط منهم، هذاك هو اللي كيتحسب الثمن ديالو زايد. يعني فاش كنقولوا double vitrage هاد كنزيدو عليه، الا كان عندنا ديال 6 6 كنحسبو مثلا 55 درهم ديال الزياده، الا كان عندنا د ال 8 كنحسبو 65 درهم ديال الزياده. وان شاء الله تكون الفكرة وصلتكم. هذا اللي كاين. ومن ناحية هذاك ديال ال garde-corps ات ديال ال 8 8، يعني ديال ال garde-corps ات ديال الدروج بحال هذا اللي كتشوفوا فيه، كيدار في les garde-corps، كيدار في البالكونات، هذاك الثمن ديالو 700 درهم، 700 درهم. كتشوفوا هنايا كاين اللي كيركب على ال sabot، ال sabot الثمن ديال ال sabot ديال 600 درهم لل mètre linéaire، sabot 600 درهم لل mètre linéaire. هنايا كاين عندنا هذا دابا من ناحية الأثمنة جداد ديال الزاج. وان شاء الله ان الفيديو تكونوا استفدتوا منه مزيان. وما تنساش كما قلت في الاول ديال الفيديو، الا عجبك المحتوى وكنتي اول مرة كتشاهدنا، مرحبا بك عندنا في القناة ديالنا. يمكن لك دير abonner، الاشتراك، وتبارطاجي الفيديو مع الناس. تبارك الله عليكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر وفكره جديده. الله يعاونكم.